نتوما اختي شوفوا اليوم دايره ليهم الزرده يا اختي. انا نوريكم حتى من الحمام الكبير جا. شوفي لي اختي الحمام، ها انت الفريخات راه كانوا واقفين هنا، اسمحوا لي، راه كانوا واقفين هنا. شتي البزق ديالهم كيدير ليا هنا. بالنسبه للناس اللي قالوا لي على هاد الحجره راه غطيح على شي واحد في الشارع، هذا ماشي شارع البنات، هذا لاكور. فهمتوني؟ هانتوما شوفوا راه لاكور، يعني ما كاين حتى شي واحد غطيح عليه شي حاجه. فهمتوا كيفاش؟ داكشي علاش درتها باش تقل ليا انا هذا. اسمح لي خويا جيتي تاكل تتلقى عامر، اسمح لي اسمح لي. هانتوما شوفوا باش تعرفوا راه كيجيو ديما، راه ديما هاد البلاصه معمرينها ليا ديما. انا حيدت هاد الحجره الصغيره ودرت الكبيره حيت خفت هذه طيح ليا على ما نجيب باش نعلقها.